الزول كتير تاكولا تاع toujours la même chose والله العظيم، toujours كيف كيف. كتير لاباس. de toute façon الأخبار فيما هنتويا سمح سمح كان في les commentaires كاوا هيا sinon لا تويا les vidéos. وقالت تنزيهن يا سيما مرحبا يسون. بس انا شوية نصوت الساقي ماشي ذو القوة تعميرة وكي زوال باش الشكارين طيب على تفرو هذه عين ربي ان شاء الله ان شاء الله والله ومازال c'est bon زي نهار شغل زكا السلكة هذيك هيدي قيم فارو فارو يسهي فارو فارو سيغيمي دقيقة هذيك ثانية تبعها. كاع ديك شمنتورة وانتيني مرحبا يا سي منون. كاع ديك شمنتي جديد نكد كولا كيزيد. معليش ذاكي كان قلان قالت هيبة hello how are you fine I am very tired. هكا هايير تعبانة زعما بارتي دبيا. وقالت abonnez يا abonnez دعموني دعموا كولا عاونوا كولا عاون فيه شوية ولكن avancer. عاونتي لي ستمورتنون كذي لا ندير البالكون تصبني يديروا شوية les commentaires صفاحتي شوية les commentaires. غير السطح كي السقارة جاية بالكون السطح. لن جنود الخفاء يتعاونني فين كان. عندنا شكرا صحتي جنود الخفاء خاصة تبنى يتعاون كان السفرة. عندنا خدمة ميرتون قرات صحتي. زيد les commentaires وكنا تزهو يدون كون تتعلم مع كولا تريبوندي كي هذه يحل live. فما هي تمزوكا الباش 12 نعم كانت الشكاري خاصها تدون وفري normal. تفرو ذعني بس كاع نهار نفرو. حكيم HMT وين تسكن؟ في تيزي وزو، يعني في ولاية تيزي وزو دائرة بني دوالة. ملعقة تروح تجريه اللي يجي. Non non non، انا كي الشرطي المخفي jamais ما نوريش وجهي. انا ندير وصفات واش من الفايدة لا شفتو وجهي ولا ما شفتوش. الفايدة في الوصفات اللي راسها البداية. انا وجهي non non. انا ندير وصفات، ندير روتينات في الطبيعة، نوري لكم ندير كي نتسايشي ذي مورت القبايل. le but ماشي ذا قادوم مثوايا متنا وتسوي من الفايدة. كشو نتخدمه انا وجهي يبقى لي ولعائلتي. وريت لك الطبيعة، والطبيعة خير. ثقي ثاني عاون نزقي في دار الباش ما هي وطس لي الزمور تهي تسوي مع الباش اباري نجمع يوكا كيكي خاصها دون الفريون اباري نفرو خاطر سينو اختي حق دارا الزمور دا طاح اختي حق داري ولكن تفاهد يقض كون شتاقي سيلقات اداوي ضاء الوقت سي بور سا نزقي دار الباش اباري نفرو في 5 ياقي. ناقص نقص غاز شوية شوية بوكريو. voilà. شوفوا الحال شباب، باش كيف الحال. Bien sûr, toujours les commentaires. Merci ونفوس c'est pour ça تجيني شوية. اليوم تزهر مسكة تزهر معلش زيت الزيتون غالية parce que الساعة تصل العتاب c'est pour ça. غير تعلموا les commentaires pourquoi اكتبوا تعاليق لا bloqué les commentaires صغيرة ما رانيش نشوف تعاليق.